خص مني للوجيه اللي لها بالذكر هيبة، لجودي ما قفل عن حاجة المحتاج بابه، علم اللي سابقتها المكرمات وفاح طيبه، من يسابق سيرتك بالطيب يا ذيب الذيابة. البروق اللي تلوح بسمة ما هي غريبة، الغريبة كيف لاح البرق من دون السحابة، ترعد مزون السماء والبرق يبرق من عتيبه، شوف كيف الله جعل البرق فالعتبان لابه، من نثر بدر العتيبي في دروب الخير طيبه، والمدايح ما تليق إلا على حضرة جنابه، أمدحه من سمعته يوم أسمع الناس تحكيبه، يعلم الله ممدحه من باب عرف ولا قرابة، لكن اللي يستفز الشعر يستاهل خطيبه، والخطابة والله إن من سلاطين الخطابة، شاعر ونحب معنا يبي يجيبه الله اللي سخر لها الشعر والهمها الكتابة، وانت فعلك ملهمة يا سيد الشعر وحبيبه، وما عرف فعل الذياب من الرجال إلا الذيابة، للمحبة في قلوب اللي يحبونك ضريبة، وانت سهمك ما رمي في نحر قرم من غير صابة، كل فاعل خير يلقى مع عباد الله نصيبه، يا بمدح بحضرته ولا بدعوة في غيابه، وانت لك في كل يوم من الثنا قصة عجيبة، يصدح بها كل من فرجت عن صدره كآبة، مبتغي رضوان ربك دون شك ودون ريبة، في اتباع المصطفى ولا اتباعك للصحابة، كل ربي ما خلق كلا للأوقات العصيبة، يظهرك لك الشر الحظ الردي للناس نابه، لو تكف من العطاء بتعرف وش حجم المصيبة، لو تركت المبتلي بتشوف وش يفعل عذابه، لاح برقك بالسماء لجل الأوادم تهتدي به، كن ربي سخر لك الغيث وأعطاك السحابة، ترعد مزون السماء والبرق يبرق من عتيبه، أشهد أن الله جعل البرق في العتبان لابه، شوف كيف الله جعل البرق في العتبان لابه، أشهد أن الله